السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى في قناتكم توب أوتوموتو. اليوم جينا نكتشفوا لا نوفيل بولو 8 غوستيلي. فهاد لا فيرسيون ou bien هاد الموديل ديكسبوزيسيون فهو لا فيرسيون تراند لاين. دونك تراند لاين موتوريزاسيون اسونس، خصوصا في البولو ما بقاتش موتوريزاسيون ديزل فول ليد. دونك هاد لا فواتور هادي كتجي فول ليد ليكستيريور كوم لانتيريور. كيف ما كتلاحظوا معايا حتى في لي فار اونتي برويار لي فو افون كلشي لاد. دونك مبدله بزاف بارابور ا لونسيان فيرسيون. بطبيعه الحال بارشوك افون كيجي فيه الغدار ديال الموفمون، ديتيكتور دو موفمون كيف ما كتشوفوا معايا. فعندكم هاد لا بانتور هادي، هاد لا كولور ولا لو نوار، دونك كيجيو خطيرين في هاد لا فيرسيون تراند لاين. فيها لو توا، فيها لي جونط الومنيوم، فيها بزاف بيان ايكيبي الصراحه. دونك لا توت اوبسيون في البولو، غير هو لا موتوريزاسيون اسونس. دونك في اخر الفيديو غادي نقولوا لو بري كيف ما كتلاحظوا معايا. دونك ما كيجيوش فيها دونك دي بارتي بحال دابا دي بوانيي اون كرومي ولا لي باغيت دو فيتر كرومي. دونك ماشي بحال لي زوطخ مارك. Donc l'optique arrière donc complètement changé, donc complètement full LED. عندنا الكاميرا de recul كتجي من le logo Volkswagen. Une fois donc كديروا marche arrière، donc هذاك le logo Volkswagen كيتحل باش كاينه une caméra de recul juste en dessous. اكتشفوا l'intérieur على بركة الله. La version هذه فيها كاع لي مويان دو كونفور صراحه، دونك rien à dire كيف ما كتشوفوا معايا. فوالا دونك الفولون فهو الفولون دونك ديال الجولف 7. الا لاحظتوا معايا ان شاء الله غادي نوريكم لا جولف 8 الفولون كاريمون شونجي. حتى الفولون شويه قديم بان في لا جولف 7 وفي التيغوان موديل 2016. دونك فيه لي كوموند او فولون ملتي فونكسيون 6 ايرباغ كاينين في لا فواتور. الكونتور ماشي كوكبيت عادي بحال ديال الجولف، دونك الجولف القديمه كيف ما كتشوفوا معايا. دونك فيها ان بتي écran donc pour l'affichage au milieu. Les commandes, la partie conducteur fait la commande centralisée, partie commande de vitre, les rétroviseurs électriques rabattables. Voilà, donc les commandes les feux. Donc les feux fait un mèche automatique. Volant réglable en hauteur et en profondeur. La version indique qu'il fait un écran tactile de 8 pouces, bien centré à main au milieu. Ça donc la qualité ou la finition de la voiture donc elle est au top. كيف ما كتشوفوا معايا la clim ماشي digital عاديه، مي الصراحه bien dessiné. انا عجبوني les trucs en chrome. La partie pour mettre un téléphone me fait un chargeur sans fil, deux prises type C, la motorisation essence associée boîte à vitesse manuelle 5 rapports, frein à main qui gît en cuir كيف ما كتلاحظوا. دونك نشوفوا لا boîte à gants. La boîte à gants صراحه كبيره ماشي بحال لي زوطخ موديل كيف ما كتشوفوا معايا. La partie passager fait un seul donc bouton pour les vitres. بالنسبه لي ستياج فلا فيرسيون تراند لاين كيجيو اون تيسو ماشي كوير صراحه. فولكسواغن خاصها تخدم على هاد لابارتي هادي ولا هاد الكوتي هذا. les sièges donc arrière 3 adultes 1m90 ولا 1m80 1m90 maximum كيف ما كتشوفوا معايا. donc هانتوما دونك فيها ان بتي اكودوار حتى هو ماشي en cuir en plastique. كيف ما قلت لكم هاد لا فيرسيون تراند لاين كتجيب ان توا بانوراميك ouvrant. هاد لا بارتي هادي سي بور ميتر لي لونيت ديالنا. دونك انا دابا نوريكم لو توا.
دونك كيف ما كتلاحظوا معايا دونك بانوراميك حتى لي سياج اريير دونك على لا فواتور كامله دونك زعما بيان équipé كيف ما كتشوفوا معايا دونك بانوراميك اوفرون لي سياج ديالها عاليين الصراحه دونك يعطيك واحد لا سونساسيون ولا لا كوندويت سبور بزاف د الحوايج دونك نشوفوا دونك l'autre partie كيف ما كتشوفوا معايا فهي فيرويي دونك سي نورمال انا اللي فيرويتها قبيله دونك هذه هي لا بارتي اللي وريتكم ديال لو توا هذه لا بارتي اللوغو فولكسفاغن تحت منه كاميرا دو ريكول فوالا كيف ما كتلاحظوا البارشوك اريير فيه لي ديتيكتور الرادار دو موفمون لي جونت في هاد لا فيرسيون كتجيب لي جونت دو 15 بوس الومنيوم بروبر فولكسفاغن نهضروا شويه دابا على لي بري ديال هاد لا فواتور فهي دونك دايره ب 20 مليون مالغري كو موتوريزاسيون ايسونس كاينه اون بروموسيون فان داني كتبقى ب 19 مليون ونص كاينه لا بوسيبيليتي دان كريدي الناس ديال الكاش الله يسخر لكم نتمنى تكون عجبتكم لا فيديو ما تنساوش تابوناو وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد شكرا بزاف على وفائكم للقناه ديالنا